صباح الخير او مساء الخير يا بطتي على حسب الوقت اللي بتسمعني فيه. النهارده يا سيدي احنا جايين نراجع على الايه، على الدرس الاولاني، هنشرحه كله بتفاصيله حته حته. الدرس الاولاني في الوحده الايه الرابعه. يلا نبدا. يلا يا سيدي، النهارده هنبدا كده اول درس في الوحده دي. اول حاجه في خلفيه المفروض انت تكون فاكرها من اول السنين اللي فاتت، اللي هي كانت بتتكلم عن ايه؟ كانت بتتكلم تقول لك ان جسم الانسان ده بيكون جواه اجهزه، وجوه كل جهاز فيهم في حاجه اسمها الاعضاء، وجوه الاعضاء بيكون في حاجه اسمها الخلايا. ده هو محور درس النهارده، الجزء بتاع الخلايا. فاخدت معايا في السنتين اللي فاتوا ان الخلايا بتاعتك مقسومه لثلاث انواع من الخلايا. خلايا اسمها خلايا البكتيريا، ودي كان بيبقى رسمتها عامله كده اهو، حته دايره كده اهو، وطلع منها الجدار والغشاء، وفي النص ديل كده بالمنظر ده. بعد كده الخليه الثانيه اسمها الخليه الحيوانيه والخليه النباتيه. بص بقى يا معلم، الخليه الحيوانيه دي كانت بتترسم لك بالمنظر ده، والخليه النباتيه كان يرسمها لنا باللون الاخضر. فين الاخضريقه اهو، يرسمها لنا بالمنظر ده. كان المستر كده بتاع سنه 6 كان بيرسمها لينا كده. تمام. الخليتين بيكون فيهم حته كده في النص مهمه جدا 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 جدا، دي بتكون اسمهم النواه. والنواه دي كانت موجوده في كل خليه باختلاف حاجه اسمها الشبكه الايه؟ الشبكه الاندوبلازميه. النواه بتاعتي يا معلم قال لك هي حاجه اسمها المين كنترول سنتر. يعني ايه المين كنترول سنتر؟ يعني هي مركز التحكم الرئيسي في كل حاجه تعملها الخليه. يعني ادي اهي دي النواه، ونقول ان النواه بتاعتي هي مركز التحكم الايه الرئيسي. طيب معلش، انت عمال تجيبني، طلعت من اول جسم الانسان ونزلت بعد كده اعضاء، بعد كده دخلت في حاجه اسمها انسجه، بعد كده دخلت في حاجه اسمها خلايا، وجاي دلوقتي تقول لي ايه؟ وجاي دلوقتي تقول لي ان جوه الخليه في حاجه اسمها النواه، وبقول لك ان النواه دي حاجه في غايه الاهميه. طب تعالى نعرف ليه مهمه. قال لك اهميه النواه قصوى بتمشي في ايه؟ قال لك تمشي في حاجه اسمها يا مستر الكروموسومات. الكروموسومات ايه يا مستر الكروموسومات دي؟ قال لك لما جينا نفتح النواه بتاعتك من جوه عشان نشوف ايه اللي جواها، قمنا لاقيين جواها حاجه اسمها الايه؟ الكروموسومات. الكروموسومات دي بتتكون من خط بالمنظر ده وخط بالمنظر ده. يبقى دول كم خط؟ 2 ولا 4؟ 2 مش 4. خط نازل، رحت فين؟ تعالي. خط نازل بالمنظر ده ده خط، وخط نازل بالمنظر ايه؟ بالمنظر ده. حاجه اسمها الكروموسومات تتكون من خطين. طيب تمام، عمال توسع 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 واتكلمت عن موضوع الكروموسومات. ايه قصه الكروموسومات دي؟ قال لك الكروموسومات يا مستر كرولوس بتحتوي جواها على حاجه اسمها الدي ان ايه، اللي هي الماده الوراثيه. الله يا مستر، ايه قصه الماده الوراثيه دي؟ قال لك الماده الوراثيه اللي هي دي ان ايه، دي اللي بتحتوي على صفات الفرد. يعني ايه؟ يعني هو تخين ولا رفيع، طويل ولا قصير، مناخيره كبيره ولا مناخيره صغيره، عيونه خضراء زي كده ولا عيونه سوداء. دي كلها تفرق على اساس ايه؟ تفرق على اساس الدي ان ايه اللي احنا شايلينه جوه حاجه اسمها الايه؟ الكروموسومات. طيب تمام. بعد كده قال لك بقى انا عايز امسك الكروموسومات دي واتكلم عنها كعنوان منفصل، ومن هنا بقى يبدا الدرس. خلينا بقى نبدا. يبقى دي كلها مقدمه المفروض تكون انت متاسس عليها من ايه؟ من قبل كده. قبل ما نبدا الدرس بتاعك عايز افكرك ان عنوان الدرس بتاعك اسمه الانقسام الخلوي. يعني ازاي الخليه الواحده تنقسم وتديني خليتين. دي نقطه. تاني نقطه، كلمني عن موضوع الكروموسومات. راح قال لك لما اجي اكلمك عن موضوع الكروموسومات احنا محتاجين نصغر الخط ده كده سنه. لما اجي اتكلم معاك عن موضوع الكروموسومات قال لك الكروموسومات يا مستر كرولوس
هي ايه؟ قال لك لما تيجي تدرس كروموسومات لازم تدرس حاجه اسمها التركيب بتاع الكروموسومات. فتركيب الكروموسومات مقسوم نوعين، تركيب اسمه التركيب العام وتركيب اسمه التركيب الكيميائي. طيب تمام يا عم الحاج. بعد كده لما انا امسك كروموسوم وعايز قلت اقسمه تركيب عام وتركيب كيميائي، ده اهو التركيب العام والتركيب الكيميائي. تسأل نفسك سؤال قبل ما نقسم أي حاجة، هو إيه يا ترى الفرق ما بين كلمة تركيب عام وتركيب كيميائي؟ يقول لك الفرق ما بين الاتنين إن التركيب العام هو ده التركيب اللي يخص، يعني أنا مثلا لما أجي أقول لك أدرس جسم الإنسان فأقول لك جسم الإنسان بيتكون من مجموعة عظم، ففي عظام موجودة في جسم الإنسان، العظام الموجودة في جسم الإنسان دي عظام. لما أجي أقول لك بقى المادة اللي بتتكون جواها يبقى ده تركيبها الإيه؟ الكيميائي. لكن انت بتتكلم عن العظمه نفسها من بره يبقى انت كده بتتكلم عن تركيب ايه؟ عام. وده الفرق ما بين كلمه تركيب عام وتركيب كيميائي. يعني بالبلدي كده انا همسك الكروموسومات بتاعتي دي لما اجي اتكلم عن التركيب العام بتاعها هقول له ايه؟ هقول له ان التركيب العام هو العظم اللي بتتكون منه. فاول حاجه هقولها تتكون من خطين، كل خط فيهم اسمه كروماتيد، يبقى تتكون من 2 من الكروماتيد. تمام. بعد كده الاثنين دول لازم يكون في النص كده حاجه توصل كده تربط هما الاثنين ببعض. الحاجه اللي في النص دي زي الصاموله اللي ربطها في النص، اكننا بنقول السنتر اللي متمركز منها في النص، فنسميه السنترومير. يبقى انا راجع معاك، عندنا كروموسوم هندرس تركيبه العام، تركيبه العام بيتكون من 2 كروماتيد وواحد ايه؟ سنترومير. طيب تمام. لما اجي اتكلم عن التركيب الكيميائي، لا استنى بقى كده فوق معايا، تركيب كيميائي يبقى انت كده قصدك ايه؟ انت كده قصدك يا معلم هتقول لي هو ايه المكونات اللي بتتكون جواه، جوه الكروموسوم. الكروموسوم يحمل ايه؟ قال لك الكروموسوم يحمل حاجه اسمها واحد الماده الايه؟ الوراثيه، اللي هي مين يا مستر؟ اللي هي الدي ان ايه، اللي دي بتحتوي على الصفات الايه؟ الوراثيه، ودي اللي تقول الكائن بتاعي كبير ولا ايه؟ ولا صغير. رقم 2 يا مستر، رقم 2 تحتوي على البروتين، ودي حاجه عاديه جدا، كل بروتين والعب في الطين. فاحنا عندنا البروتين والايه؟ والماده الايه؟ الوراثيه. يبقى انت كده فهمت يعني ايه كروموسومات. يبقى كلمه كروموسومات، هل الكروموسوم اللي موجود جوه الخليه شيء مهم ولا مش مهم؟ شيء مهم جدا باين عليه. ليه؟ تعالى كده بص معايا. انت اتكلمت معايا في الاول بتقول لي عندك ايه؟ عندك 3 انواع من الخلايا. في النص حاجه اسمها النواه. النواه بتاعتك دي بتتكون من جوه من حاجه اسمها الايه؟ الكروموسومات. ارجع زي ما كنت، النواه بتتكون من حاجه اسمها الكروموسومات، والكروموسومات بقى ده انت بقى تتكلم بقى كده وتقول لي ايه؟ عندك نوعين من تركيب الكروموسومات، التركيب العام والتركيب الايه؟ الكيميائي. شرحنا التركيب العام 2 كروماتيد وفي صاموله في النص ربطها اسمها السنترومير. بعد كده اتكلمت عن التركيب الكيميائي، الماده الوراثيه دي ان ايه، ورقم 2 حاجه اسمها الايه؟ البروتين. طيب تمام يا مستر. بعد كده عايز تتكلم عن ايه؟ عايزك بقى ترجع بقى كده معايا حته حته، هنمسك انواع الخلايا، ده الجزء رقم 2. ايه هي انواع الخلايا؟ فيقول لك يا عم الحاج لو انت بتيجي تتكلم عن انواع الخلايا فاحنا عندنا حاجه اسمها التصنيف. بنمسك الواد بتاع تانية اعدادي كده نقول له، هو لسه كتكوت كده طالع علينا كده، نقول له يا ولا بتاع اولى مش بتاع تانية كمان، نمسك كده هو بيبقى لسه خارج من 6 ابتدائي يلا كده حاجه بتاع حاجه كده كيوت كده خالص. اول ما يطلع لنا كده نقول له هتدرس حاجه اسمها التصنيف، فيقف كده. يعني ايه تصنيف؟ اقول له تصنيف ان انت تمسك كل المجموعات اللي شبه بعضيها وتحطها في جروب، كل اي مجموعات شبه بعضيها وقوم راصصها في ايه؟ في جروبات، فده انا بسميه ايه؟ بسميه التصنيف. طيب تمام يا مستر. بعد كده لما جيت تصنف انواع الخلايا صنفتها على اساس ايه؟ ما انت قلت الحاجات اللي شبه بعض هتحطها في مجموعات مع بعض، صنفتها على حاجات اسمها المناسل والامشاج. اقف هنا، ايه هي المناسل والامشاج؟ المناسل هي الاعضاء بتاعت عمليه الاخراج، الامشاج هي دي المسؤوله عن عمليات التكاثر. تمام؟ اللي هو التكاثر الايه؟ التكاثر الجنسي يا مستر. تمام. يبقى انا لما جيت صنفت الخلايا على اساس حاجه اسمها المناسل والامشاج. انت عندك مناسل وامشاج يبقى تسميكي خلايا تناسليه. طيب تمام يا مستر. انت ما عندكيش مناسل وامشاج هسميكي خلايا جسديه. حلو زي الفل.
بعد كده يا مستر قال لك بعد كده يا عم الحاج عايز ادي امثله. ادي امثله يا مستر. خليه جسديه، ادينا اي مثال للخلايا الجسديه. يقول لك خلايا الكبد خليه جسديه. خلايا الكليه خليه جسديه. خلايا الجلد خليه جسديه. في خليه مهمه انتوا بتتلخبطوا فيها في الامتحان، خلايا الرحم. دي مهمه، دي ما بتسيبش امتحان، دي مهمه ومش بتسيب امتحان. ايه هي خلايا الرحم؟ الاولاد بتفتكر ان طالما انا قلت لك خلايا رحم بيفتكرها تبع الخلايا التناسليه او تبع الخلايا الجنسيه. الكلام ده مش مظبوط. خليه الرحم هي خليه جسديه، والكلام ده مهم وبتتسال فيه في الامتحانات كتير. طيب تمام. بعد كده ايه هي الخلايا التناسليه؟ قال لك الخلايا التناسليه دي انا قسمتها من جوه لخلايا تناسليه مسؤوله عن عمليه الاخراج، وخلايا تانية اسمها الخلايا الايه؟ الجنسيه. طيب تمام. اديني امثله يا مستر كده عن موضوع الخلايا التناسليه. ندي امثله يا مستر عن الخلايا التناسليه. حبوب اللقاح. بعد كده الحيوانات المنويه. بعد كده البويضات، سواء كنت بتتكلم في النبات او كنت بتتكلم في الانسان، ان الحبوب اللقاح دي موجوده في النبات. وممكن يسالك عن الخلايا الجسديه في النبات، يقول لك مثلا الجذور، يقول لك مثلا الاوراق، السيقان، دي كلها خلايا جسديه موجوده في النباتات. طيب تمام يا مستر. بعد كده ايه تاني؟ هنا كنا بنقول المبيض تبع الخلايا التناسليه. تمام. فدي كلها امثله انت معرض ان انت تتسال فيها مين جسديه ومين ايه؟ تناسليه. طيب تمام. قبل ما نقلب على الجزء ده عايز الفت نظرك لحاجه. ايه هي؟ جمله مهمه كده بتقول لك ايه؟ بتقول لك ان جميع خلايا النوع الواحد، اكتبها عندك لو سمحت، جميع خلايا النوع الواحد مالها؟ متشابهه في الكروموسومات. ولسه الجمله ما خلصتش بس نقف هنا دقيقه. يعني ايه جميع خلايا النوع الواحد متشابهه في الكروموسومات؟ إيه يعني احنا بشر كلنا نفس عدد الكروموسومات، لكن اعدادنا تختلف من حيوان لحيوان تاني. بالراحه. انا 46 كروموسوم، انت اللي بتتفرج عليا 46 كروموسوم، واحد في الشارع 46 كروموسوم. كل الكائنات الحيه اللي تخص الانسان كنوع، الانسان نوع من الكائنات اللي عايشه على الارض اسمها الانسان، اللي هم البشر، كلنا نفس الرقم. كام؟ 46. طيب حلو، اقف لغايه هنا. لكن تختلف من نوع الى اخر. يعني ايه تختلف من نوع الى اخر؟ يعني مثلا كل البشر 46، بس مثلا الرقم ده مش مظبوط، بس مثلا كل البشر 46. تبص على الكلب تلاقي كل الكلاب 60. تبص على القطه تلاقي كل القطط 30. يبقى كل الكروموسومات مالها؟ جميع خلايا النوع الواحد متشابهه في نفس عدد الايه؟ الكروموسومات. لكن ايه يا مستر؟ لكن تختلف يا مستر. تختلف من ايه؟ تختلف من نوع الى اخر. مختلفه من نوع للايه؟ للتاني. طيب تمام يا مستر، لغايه هنا تمام. بعد كده عايز تقول لي معلومه ثانيه؟ عايز اقول لك معلومه كمان. عايز تقول لي ايه يا مستر؟ عايز اقول لك تفوق وتركز معايا ان الخلايا الجسديه ومعاها الخلايا التناسليه بتبقى ضعف، اقسم بقى كده، الخلايا الجنسيه. بالراحه بقى نفهم الحته دي. الخلايا الجسديه والخلايا التناسليه ضعف الخلايا الجنسيه. يعني مثلا انا قلت لك ان خليه الكبد تحتوي على 46 كروموسوم، يبقى خليه الحيوانات المنويه تحتوي على كام كروموسوم؟ تحتوي على 23 كروموسوم. ممكن الرقم يكون مش واضح، ندي الرقم كمثال. الخلايا الجسديه والتناسليه تحتوي، يعني مثلا خلايا تناسليه نقول مثلا الخصيه في الذكر، تمام، والمبيض في الانثى. تمام. قلنا مثلا ان خلايا الخصيه تحتوي على 60 كروموسوم. يبقى الخلايا الجنسيه تحتوي على كام كروموسوم؟ تحتوي على 30 كروموسوم. كل الخلايا الجسديه والخلايا التناسليه تحتوي على ضعف العدد. عشان كده اسمي دول 2 ان، وان ده عدد الكروموسومات، وادي لدي ان. تاني يا مستر، ده 2 ان لكن ده ايه؟ ان. ده هنا بيروح ياخد الايه؟ ضعف الايه؟ الرقم. طيب تمام، شكرا على المعلومه.
عشان هيسالك في الامتحان خليه الرحم فيها 60 يبقى خليه البويضه فيها كام؟ تقول له 30. ماشي. عايز تتكلم عن ايه كمان؟ عايز اتكلم إيه يا ترى الخليه بتاعتي ليه في الجنسيه تحتوي على ان واحده بس؟ يعني ايه؟ ليه في الخلايا الجنسيه تحتوي على نصف الماده الوراثيه؟ ما انا فهمتك ان الماده الوراثيه يعني معناها ايه؟ معناها الكروموسومات. ليه في الخلايا الجنسيه انت بتحتوي على نص الماده الوراثيه بتاعتك؟ تعالى اديك مثال. اه مثال. يلا انا عايز اظبطها. ايوه 100%. الله ينور عليكي. تعالى تعالى يا سيدي، تعالى يا سيدي، تعالى. انا زهقت من هذا اللون، نجرب هذا اللون. بص يا عم هفهمها لك. انا مستر كرولوس، تمام؟ اهو الشعر الناعم، تمام؟ والعيون الخضراء، بامانه اللي ارسمها بلونها اخضر، او العيون الخضراء، تمام؟ والوجه البشوش، تمام؟ وقمت كرمنا ربنا كده، وقمت يا عم كرولوس قمت متجوز واحده مالها شعرها اجعد كيرلي. طيب تمام. وانا فنان في الرسم. وعيونها اهو، استنى اهو، عيونها حولاء العيون، حوله وكشريه، تمام؟ انا كخليه عندي 2 ان من اعداد الكروموسومات، وهي عندها 2 ان من اعداد الكروموسومات في خليتها وفي ايه؟ وفي خليتي. الواد اللي هيطلع، الجنين اللي هيخرج، ماله يا مستر؟ قال لك انا هضحي وادي من الاثنين ان دي، استنى رايحه فين؟ هدي من الاثنين دي ان دي، هدي ان. طيب تمام. وهي من الاثنين ان هتدي ايه؟ ان. فلما ابص على الجنين اللي هو البيبي الولد، الاقي الواد ايه؟ الاقي الواد طالع عيونه خضراء وشعره ناعم، وهلاقي وشه كشري. طب وجبت الوش الكشري ده منين؟ يقول من امه يا مستر. طيب تمام. يبقى دي تتحكم معايا في حاجه اسمها تنوع الصفه ايه؟ الوراثيه. ما فهمتش؟ افهمها لك تاني. يعني ايه؟ يعني انت واخد يا عم الحاج من الاب بتاعك 2 ان. انا لو اديت للكائن الجنين بتاعي، احنا ككائنات راقيه بنعمل عمليات تكاثر جنسي، لو انا اديت للكائن بتاعي ابني الجنين بتاعي قمت مديله الاثنين ان كلهم يا مستر كرولوس، الواد هيطلع شبه التبكه. يعني ايه؟ اصل يقول لك ان في خلايا اسمها خلايا البكتيريا مثلا، تمام؟ دي كائنات مالها؟ دي كائنات غير راقيه، ما بتعملش اي عمليات، والخلايا بتاعتها خلايا غير متخصصه. العمليه الكائنات بتاعت البكتيريا دي لما تيجي تحب انها تخلف عيل تعمل ايه؟ تقطع حته منها وتقوم طالعه الحته الصغنطوطه دي تكبر وتعمل بكتيريا جديده. ايه ده يا مستر؟ ودي تبقى اسمها اكنها كانها خليه جسديه 2 ان، واكن اديت لبتها ال2 ان كلهم، فتطلع بتها شبهها بالظبط، نفس الوش، نفس التفكير، نفس المخ، نفس الاسلوب، نفس طريقه الغذاء، نفس طريقه التنفس، نفس طريقه الاخراج، نفس طريقه الايه؟ التكاثر. كل حاجه في الصفات الوراثيه هتطلع شبه الاصل تبكه. لكن انت هنا بتتكلم عن كائنات مالها؟ كائنات راقيه. في الكائنات الراقيه بتاعتك دي انا لازم ادي لابني نص الماده اللي عندي. انا عندي 2 ان، هم مديله منهم ايه؟ ان. وامه عندها كام ان؟ 2 ان. تقوم مديها منهم كام؟ تديها منهم ان. لو هو ما اخدش النص مني انا ومن امه، للاسف الواد هيطلع فيه حاجه غلط، لا اما هيطلع شبه انا بالظبط، لا اما هيطلع شبه امه ايه؟ بالظبط. ففي دي حاجه اسمها تنوع الصفات الايه؟ الوراثيه. عشان كده ربنا من علينا بايه؟ من علينا ان الكائن الحي بتاعي ككائن راقي خلاياه الجسديه او التناسليه تحتوي على ايه؟ تحتوي على 2 ان من الكروموسومات. لكن قال لك الخلايا الجنسيه اللي تعمل عمليات التكاثر الجنسي مالها؟ تحتوي على نصف. كتبناها فين؟ كتبناها مش مشكله نكتبها تاني. تحتوي على نصف الماده الايه؟ الوراثيه. اشكركم. طيب تمام. تعالى يا مستر هتعمل ايه؟ قال لك تعالى بقى اكلمك عن موضوع جديد خالص. عايز تتكلم معايا عن ايه؟ عايز اتكلم معاك عن حاجه اسمها
انواع انقسام الخليه. ايه ده انت كده رجعت معايا لعنوان الدرس. ايوه كده اقدر اتكلم معاك عن حاجه اسمها انقسام الخليه. ازاي الخليه بتاعتي بتنقسم؟ في حاجه اسمها الاطوار، هي عامله معاكم مشكله. الجزء بتاع الاطوار ده يعني احنا هنحاول نحله مع بعض، بس عود نفسك مش هتعرف تفهم الاطوار غير لما تفهم الجزء ده. يعني الجزء بتاع المراحل بتاعت الاطوار ده ملخص ليه، يعني بالبلدي كده ده ملخص للجزء بتاع الاطوار. بعد كده بنبدا ان احنا نتوسع ونتكلم على الجزء بتاع الاطوار كامل. فركز معايا بقى كده. انقسام الخليه، قال لك الخلايا بتعمل نوعين من الانقسام. عشان خليه واحده فيها نواه، والنواه دي فيها ماده وراثيه وفيها كروموسومات، والكروموسومات دي فيها دي ان ايه. الخليه بتاعتي دي عشان تنقسم نصين تعمل نوعين من الانقسام. ايه وايه؟ قال لك تعالى بقى بص يا سيدي، نوعين من الانقسام. انقسام اسمه الانقسام الميتوزي، مش عجباني. انقسام اسمه الانقسام الميتوزي، وده بيكون فيه حرف الت. وانقسام تاني اسمه الانقسام الميوزي، وده بيكون من غير حرف الت، عشان تفرق ما بين الاثنين. طب ايه الميتوزي والميوزي؟ ايه الكلام ده؟ افهمك. يقول لك ان الانقسام الميتوزي يحدث في ايه؟ قال لك يا مستر يحدث في كل الخلايا الجسديه. كل الخلايا الجسديه. زي مين ومين يا مستر؟ قال لك زي الكبد، زي الكليه. يبقى اي خليه تخص الجسد تتكلم عن خلايا جسديه يبقى اعرف ان دي تعمل انقسام ميتوزي. اشكرك يا مستر. بعد كده كل الخلايا الجسديه يا بطتي مالها؟ كل الخلايا الجسديه هتعمل انقسام ميتوزي ما عدا، اكتبها لك بالاحمر بالازرق عشان فوق احمر اهو، ما عدا كم واحده يا مستر؟ اتنين في الخلايا الجسديه ما يعملوش انقسام ميتوزي. مين ومين يا مستر؟ اقول لك خلايا الدم الحمراء. ولو وقفت هنا وفي حد وقف معاك لغايه هنا وسكت ما تزعلش مني، غلطان. ليه؟ خلايا الدم الحمراء البالغه. اشمعنى البالغه؟ لان البالغه دي كبرت في العمر، فلما كبرت في العمر هي شالت من عليها حاجه اسمها النواه بتاعتها ما بقتش موجوده. ما احنا عندك جزئين مهمين يعملوا الانقسام، النواه والجسم المركزي. فخلايا الدم الحمراء البالغه عشان هي اتشالت منها النواه ما تقدرش تعمل حاجه اسمها الانقسام الميتوزي. طيب تمام يا مستر. بعد كده مين الثانيه؟ قال لك الثانيه دي اسمها الخلايا العصبيه. وليه الخلايا العصبيه؟ عشان ما فيهاش جسم مركزي. طيب تمام. يبقى انا عرفت ان الانقسام الميتوزي كل الخلايا الجسديه ما عدا اتنين، الدم الحمراء والخلايا العصبيه. طب الانقسام الميوزي؟ قال لك الميوزي ده زيطه، ده اللي بيحتوي جواه على كل المناسل والامشاج. طيب تمام يا مستر. واحده واحده بقى يا مستر. يعني ايه كل المناسل والامشاج؟ يعني يقول لك يا معلم ان في الانقسام الميوزي مثلا الحيوانات المنويه انقسام ميوزي، البويضات انقسام ميوزي، ايه تاني؟ المبيض انقسام ميوزي، الخصيه انقسام ميوزي، المتك في النبات انقسام ميوزي، حبوب اللقاح في النبات برضه انقسام ميوزي. طيب تمام يا مستر. يبقى انت عايز تتكلم تقول لي ان كل المناسل والامشاج دي هتعمل انقسام ميوزي. طيب دي نقطه. تاني نقطه يا مستر كرولوس، طريقه الانقسام نفسها دي تاني حاجه عشان تقارن ما بين الاثنين. طريقه الانقسام نفسها انا عايز لون جديد. اموت في الالوان، انا لعبني بالالوان اهو. قال لك عشان تعمل طريقه الانقسام بتاعت الانقسام الميتوزي بيقول لك بيبقى معاك خليه عباره جواها عن 2 ان من الكروموسومات، والخليه اللي جواها 2 ان من الكروموسومات تنقسم لخليتين. الله يا مستر ركز في الكلام. الخليه الاولى يكون فيها كام والخليه الثانيه يكون فيها كام؟
ابني لو بيسمع الكلام ده لاول مره هيقول 2 ان، انت بتتكلم عن انقسام ميتوزي، الخليه بتاعتك هتتقسم، فال2 ان يا مستر كرولوس هيديني ان هنا اهو ويديك ان هنا اهو. اقول لك اخطات. ليه اخطات؟ ان ايه اللي يخلي الخليه اللي فيها 2 ان تدي ان؟ شرط واحد بس، شرط واحد بس، نقطه واحده بس، اتمام عمليه الايه؟ التكاثر الجنسي. انا عايز ادي لابني انس، عايز ادي لابني ان، فانا الان اللي هديها لابني ياخد ان من بابا وياخد ان من ماما، يبقى 2 ان، فعملت جنين. هنا في الانقسام الميتوزي يقول لك لا، دي خلايا ايه؟ جسديه. يعني مثلا حته من جلدي اتعورت، فالحته اللي في جلدي اللي اتعورت محتاجه انها تخف، فمحتاجه تعمل شويه انقسامات، فالخلايا بتاعت الجلد تنقسم، فالتعويره اللي موجوده في ايدي تخف. طيب تمام. منين عايز التعويره اللي موجوده في ايدك تخف وانت بتعمل لها انقسام ميتوزي؟ هتخف، بس انت لما تخف لازم تولد لك خليه ايه؟ جديده. هي عشان خليه الجلد تولد لي خليه جديده، تروح بقى وتقول لي هعمل عمليه تزاوج وهجيب ذكر واجيب انثى وادي لابني ان، وادي الخليه المذكره تدي لابنها ان، والخليه المؤنثه تدي لبنتها ان، ويبقوا 2 ان ويعملوا جنين. لا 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 لا، يبقى انت كده مش فاهم انت بتقول ايه. يقول لك ان في الانقسام الميتوزي الاثنين ان تطلع 2 ان وتطلع 2 ان، نفس خلايا الام مباشره. الخليه الام فيها 2 ان من اعداد الكروموسومات، الخليتين اللي اتقسموا دي فيها 2 ان ودي فيها 2 ان. ودي تكايه مهمه اوعى تقع فيها، ان 2 ان يعني فيها 60 ايه؟ كروموسوم مثلا. فلما تتقسم الخليه عشان اخفف التعويره اللي موجوده في ايديا، فتتقسم ل 60 كروموسوم وتتقسم ل 60 كروموسوم. يبقى ركز في التكايه دي. لكن هنا راح فين اللون الغامق ده؟ مش عارف مش موجود ليه من تحت. لكن هنا يا مستر هنا الانقسام الميوزي هجيب خليه واقسمها، ادي اهو جبت الخليه بتاعت الخصي تحتوي على 2 ان من اعداد الكروموسومات، هتعمل عمليه انقسام فتنقسم تدي خليتين. هنا بقى اصحى بقى. ايه يا مستر كرولوس؟ عمليات الانقسام اللي تتم هنا اهو دي خلايا ايه؟ خلايا جنسيه فيها مناسل وفيها ايه؟ امشاج. هي علشان تنقسم مستر كرولوس وتديك خلايا جديده، ركز واصحى كده وفوق للكلام. الاتنين ان تديني ان وتديني ايه؟ ان يحتفظ بيها الجسم، وان تانية تروح في عمليه الايه؟ التكاثر. فانا ادي لابني ان من عندي وامه تيجي تديه ان من عنده، فلما امه تيجي تديه ان من عنده مع ان من عندي يبقى الجنين بتاعي بقى فيه 2 ايه؟ ان، فولدت حاجه اسمها الايه؟ الجنين. طيب تمام يا مستر. بعد كده يا حبيبي بص يا سيدي، يقول لك ان دي مرحله اسمها الانقسام الميوزي الاول. في انقسام ميوزي تاني بيحدث تاني، ده اللي يخلي الجنين بتاعي يكبر. ما انا خلاص عايزه ينمو ويكبر. لما انا انمو الجنين بتاعي واخلي الجنين بتاعي يكبر، اقوم انا مخسس من الخلايا بتاعته ولا اسيبها زي ما هي؟ سيبها زي ما هي يا مستر، الواد عايز يكبر، الواد عايز يكبر. يبقى الاثنين ان لما تيجي تنقسم تديك ايه وتديك ايه؟ هتديك ان وتديك ان. والاثنين ان لما تتقسم تديك ايه؟ تديك 2 ان، سوري تديك ان وتديك ايه؟ ان. الاولاد عندي في الحصه بيقولوا عليها 4 انات، وهي صح مش غلط 4 انات. يبقى بس تمت على كم مرحله؟ على مرحلتين، انقسام ميوزي اول وانقسام ميوزي ايه؟ تاني. الاول والتاني. طيب تمام يا مستر. بعد كده يبقى انا كده بتقارن ما بين الانقسام الميوزي والميتوزي. قلت لي الميتوزي جسديه دي جنسيه، قلت لي ده 2 ان و2 ان، قلت لي ده الاثنين ان ادتك ان وان في المرحله الاولى. المرحله الثانيه الجنين عايز يكبر فالان تتقسم تديك ان وان. بس تقف دقيقه كده مع نفسك. ايه يا مستر كرولوس؟ الاثنين ان هنا لو انا قلت لك في الامتحان فيها 60 كروموسوم، بعد الانقسام الميوزي الاول يكون فيها كام؟ 30. ما دي واضحه زي الشمس. 2 ان خرجت ان. طيب تمام. ال 30 لما تنقسم لاثنين، واحده ان وواحده ان، كل واحده يكون فيها كام؟ عارف؟
لو قلت 15 انا مش هرد. ليه؟ اصل انت هنا اديتني ان في الخليه اللي نتجت ايه؟ ان، والخليه اللي نتجت هنا نتجت ايه؟ ان. يبقى ال 30 دي طلعت 30 هنا اهو وطلعت 30 هنا اهو، وما قلناش ابدا طول ما احنا شغالين ان الخلايا الجنسيه تقل عددها للربع، دايما كنا بنقول تقل العدد للايه؟ للنصف، ودي قلناها فوق. لما يكون انا عندي خليه فيها 60 كروموسوم يبقى الخلايا الناتجه الصغنطوطه اللي هتطلع في الاخر فيها النص، فيها ايه؟ 30. حتى لو عملت انقسام ميوزي اول وتاني ورابع وعاشر و100 هتديك برضو الايه؟ نصف العدد. مهما طلعت هتديني قد ايه؟ نصف العدد. امال يا مستر ازاي اتقسمت حتتين؟ يا بني ادم ما ده هو ده التكاثر، ما هو ده ان الخليه بتاعتي تتقسم تبقى اكتر من خليه، ان انت دي تبقى 60 وتطلع، ما انت هتكشكش في الارقام من تحت، لا طبعا. فانا عايزك تبقى علنيه كده، انقسام ميوزي الخليه بتاعتي ب 60 دخلت هتخرج بكام؟ ب 30. طب اقول لك على حاجه، بص يا سيدي، بص يا سيدي اهو سؤال، السؤال جاي في الامتحان بتاع اخر السنه، جه السنه اللي فاتت، جه السنه اللي قبليها، جه السنه اللي قبليها، وهيجي لك السنه دي. بص يا سيدي السؤال بيقول ايه؟ بيقول لي خليه حيوان منوي. طب تمام، مالها؟ حيوان منوي يعني جنسيه، تحتوي على 60 كروموسوم. طيب تمام معاك، يقول لك احسب عدد الخلايا الناتجة بعد الانقسام الميوزي الأول والثاني. من فوق فيها كام كروموسوم؟ 60. بعد الأول والثاني يكون فيها كام؟ يكون فيها 30. ليه؟ أنا أول حاجة لمحت بعينيا حاجتين خلوني أعرف إن ده انقسام ميوزي. أول حاجة قال لي حيوان منوي، فعرفت على طول إن دي مناسل وأمشاك، يبقى ده انقسام ميوزي. تاني حاجة بيقول لي في السؤال الانقسام الميوزي، بيقول لي الأول وبيقول لي التاني، فخلاص أنا لقطت الفكرة إن ده انقسام ماله؟ ميوزي. يبقى أنا فهمت إن ده انقسام ماله؟ ميوزي. في الانقسام الميوزي الخلايا تقل لنص ولا تفضل بنفس العدد؟ الخلايا في الانقسام الميوزي تقل للإيه؟ للنصف. لكن ركز، في الانقسام الميتوزي في الخلايا الجسدية اللي يحصل فيها الله بتفضل زي ما هي، مش هيكون فيها اي تغيير. تمام؟ فانت بتتكلم عن انقسام ميوزي 30. طب اثبت لي يا مستر. اثبت لك يا عم الحاج، عندك خليه فيها 30 فيها عندك خليه فيها 60 كروموسوم، عملت انقسام ميوزي اول، كل خليه اخذت 30 كروموسوم، ال 30 كروموسوم اتقسم، فكل خليه ادت هنا 30 وهنا 30 وهنا 30 وهنا 30، اربع انات زي بعض بالظبط، 30 30 30 30. فعشان كده الخليه الام لو فيها 60 كروموسوم الخليه الناتجه يكون فيها كام؟ 30. يا ريت ما تنساهاش. نرجع لموضوعنا. يبقى انا حبيبي مستر بعد كده عايز اكمل المقارنه بتاعتي. الاستخدامات، استخدامات الانقسام الميوزي، ايه الاستفاده انا كرولوس؟ ايه الاستفاده اللي استفدتها من ان انا جسمي الخلايا بتاعته تعمل انقسام ميتوزي؟ لسه قايل واحده من شويه احنا شغالين. اول حاجه تعويض الخلايا التالفه او المفقوده. لو الواد انا ربنا يديك الصحه كده وقمت جبت في الامتحان الشامل اعوذ بالله كده، قمت جايب بعد الشر، قمت جايب 49 من 50، رحت انا جيت ماسكك، ايه يا ولا الزفت اللي انت عامله ده؟ الدرجه راحت فين؟
يا مستر والله غصب عني قمت ماسكك بغير ما اقصد، قمت معورك في ايدك. يشاء القدر وقمت طالع لي بعد ما طلعت كده اولى وثانيه ثانوي بيه زي الشحط كده، قمت داخل عليا مستر فاكر انا نقصت درجه وانت عورتني هنا اهو. فانا بقول لك ولا وريني التعويره، ما فيش تعويره يا مستر، ما التعويره ايه؟ خفت. فهي دي نفس الفكره. انا بجسمي ايديا اللي اتعورت عملت انقسام ماله؟ ميتوزي، ففضلت تضاعف وتعوض لي الخلايا الايه؟ التالفه او الخلايا الايه؟ المفقوده. ده استفاده. تاني استفاده نمو الجنين يا مستر. ايوه الواد بتاعي عايز يكبر، عندي جنين صغنطوط عايزه يكبر. عايزه يكبر ازاي يا مستر؟ عايز الواد بتاعي يطلع له دماغ كبير، مخ كبير يوزن بلد، عايزه ايديه تطول، عايزه ايه؟ يطلع كده عضلات، وعايزه يبقى ليه رجلين. مش عارف انا ايه البطريق اللي انا رسمته ده. تمام. فنمو الجنين بتاعي انقسام ايه؟ ميتوزي. دي حاجه. تاني حاجه كده تركايه كده، تعمل عمليه تكاثر. ايه ده ايه ده ايه ده؟ بس لا، اكتبها لك بالاحمر، لا جنسي. تكاثر لا جنسي يحدث في كائنات غير راقيه، زي مثلا هناخدها الدرس اللي جاي، هناخدها الدرس اللي جاي، زي مثلا نجم البحر. يقول لك نجم البحر بتاعك ده لو قطعت منه دراع، بس الشرط انه يكون واخد حته من النص، هنشرحها الحصه اللي جايه بالتفصيل. بس يقول لك نجم البحر لو انا قطعت منه دراع، نجم البحر ماشي اهو، انا نجم البحر ماشي وفي دراع مني ايه؟ اتقطع. يقول لك مع مرور الوقت الدراع بتاعه ده يعمل انقسامات ميتوزيه، فالدراع يكبر ويكمل نجم بحر تاني جديد. طيب تمام. والدراع اللي اتقطع على فكره واترمى على جنب هيكبر ويعمل نجم بحر جديد برضه. اقول لك على حاجه كمان، كنا نسمع كده احنا صغيرين يقول لك لو البورس ضربته ديله يكبر ويعمل بورس جديد او حاجه زي كده. دي برضو انقسامات ايه؟ ميتوزيه. مثال كمان، خليه البكتيريا اللي انا شرحتها من شويه لما قطعت حته منها وكبرت وبقت جنين جديد وبقت شبه الصفات بتاعت الاب والام، برضه ده انقسام ايه؟ ميتوزي. يبقى في خلايا بتعمل عمليات تكاثر، بس عمليات تكاثر لا جنسيه. يعني ايه لا جنسيه؟ لا جنسيه يعني مش محتاجه الاب وام، مش محتاجه الايه؟ عمليات تكاثر واعضاء تكاثر والقصه دي كلها، احنا مش في غنى عنها، احنا مش محتاجين ده. انا يا دوبك بس هقطع حته مني والحته اللي تتقطع مني تكبر وتدي نجم بحر جديد. ما شاء الله عليكي. طيب تمام. لكن الانقسام الميوزي بقى هو فايده واحده بس، احنا اتمام عمليه التكاثر الجنسي، تتم عمليه التكاثر الايه؟ الجنسي. تاني حاجه، حاجه اسمها تنوع الصفات الايه يا مستر؟ الوراثيه. تنوع الصفات الايه؟ الوراثيه. تاخد اتنين، الاب عنده 2 ان، الام عندها 2 ان، اخد من كل واحد فيهم ان من هنا اهو وان من هنا اهو، يبقى انا اخدت صفات مشتركه ما بين اتنين، ما بين الاب وما بين مين؟ الام. طيب تمام. يبقى انا كده عشان قبل ما اقول لك خد بريك، احنا كده عملنا ايه يا مستر؟ احنا كده قارنا ما بين مقارنه هامه ما بين حاجه اسمها الانقسام الميتوزي والانقسام الايه؟ الميوزي. انا عايز اعمل حركه كده على الله تظبط. ايوه ايوه بس. لا رجلين الواد بقى لنا ساعه عمالين نكبرها. بس تعالى بقى يا سيدي، المقارنه دي لو انت عايز تاخدها سكرين شوت او تصورها، صورها عشان مهم. الانقسام الميتوزي والانقسام الايه؟ الميوزي. الانقسام الميتوزي كل الخلايا الجسديه، قول معايا، ما عدا خلايا الدم الحمراء والخلايا العصبيه. الاثنين ان تدي 2 ان و2 ان، ودي لسه هتتشرح بالتفصيل. تعويض الخلايا التالفه، نمو الجنين، اتمام عمليه التكاثر اللاجنسي. لكن الانقسام الميوزي يحدث في الامشاج والايه؟ والمناسل. الاثنين ان تدي ان وان في الاول وتدي 4 انات في الثاني، بعد كده وظيفتها اتمام عمليه التكاثر الجنسي وتنوع الصفات الايه؟ الوراثيه. طيب تمام. من دلوقتي بقى يا حبيبي تقدر ان انت تاخد بقى ايه؟ يعني اديك 5 دقايق بريك، 5 دقايق بس، وترجع لي تاني. مش 5 دقايق وتقفل وتختفي، لا 5 دقايق بالظبط وارجع لي تاني بقى كده. عشان ايه؟ عاوزك بقى في الموضوع بتاع الاطوال نتكلم عنه بالتفاصيل عشان نختم الدرس ده. يبقى انت كده ايه؟ وقف كده الفيديو بتاع 5 دقايق وارجع لي انا ايه؟ تاني.
مش عارف مالك مضايقاني ليه النهارده. تعالي. ايه دي بص يا سيدي. يا مستر، انا هشرح الطريقه بتاعت الاطوار، بس متزعلش مني. انا بشرح، انا مش هقسم الميتوزي عن الميوزي عن الكلام ده، مش هقسمه خالص. امال هتعمل ايه؟ انا هحط التلاته تحت بعض، لان انت لو ما شفتش التلاته تحت بعض عمرك ما تعرف تفرق ما بينهم، وعمرك ما تعرف ايه اللي بيفصل ما بينهم وايه الفروق اللي ما بينهم. فانا هشرحهم مره ونمسح ونشرح تاني ونمسح ونشرح تاني، هتلاقي الدنيا كده ايه، داخله في بعض. فلازم يتحطوا كده في جدول ويترسموا كده كلهم مره واحده. فتعالى كده نجيب اجل الموضوع ده مره واحده. اول حاجه نعمل جدول كده. تعالى تمام. بعد كده نعمل كده. طيب تمام. بعد كده هنتكلم عن طور اسمه الطور البيني. عندنا 5 اطوار، كلمه طور دي يعني مرحله. بعد كده عندي الطور التمهيدي. بعد كده عندي الطور الاستوائي. بعد كده عندي الطور الانفصالي. بعد كده عندي الطور اسمه الطور النهائي. طيب تمام يا مستر. بعد كده عندي انقسام اسمه الانقسام الميتوزي، ده كان ليه قصه. بعد كده هتكلم عن الميوزي الاول. بعد كده هتكلم عن الميوزي الثاني. تمام يا مستر. رحت فين مني؟ اهو يا ستي بقى، ربما انا اللي ابدا من هنا. ساعه نرسم جنب ساعه اهو. بص يا سيدي، بص ادي اهو. تمام. وادي اهو. تمام. تمام. وادي نرسم هنا، نرسم هنا، وادي كده، وادي كده. يلا يا مستر، هي ما بتتشرحش غير كده. لازم يا عم الحاج ان انت تقسمهم كده وتحط التلاته تحت بعض. يلا نبدا. اول حاجه، الكلمه دي مش عجباني. الطور البيني. بص يا سيدي، الطور البيني يا مستر كروس، انا عايز لون كده ايه، الاخضري كده حلو. معلش ادي اهو. تعالي كده. ايوه كده. ماله يا مستر، ايه حكايه الطور البيني ده؟ يقول لك الطور البيني لما انا جيت اقرا كده الجزء بتاع الاطوار، لقيت ان الموضوع بتاع الاطوار ده جاي كده فيه شبه كده شويه من ايه، حته بنوته كده عبيطه وقام جاي لها عريس. فاحنا ايه، انا هنزل بمستوايا كده تحت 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 لغايه ما احاول افهمها لك على قد ما اقدر. الجزء ده رخم وبيتعبكم، بس حاول تسمعها مني كده بالطريقه دي وان شاء الله تفهمها. المهم، انت العروسه بتاعتك مالها يا مستر؟ قال لك العروسه بتاعتي عروسه لابسه جلابيه مقطعه، مش شعرها منكوش، هي ما عندهاش شعر اصلا، بنوته قرعه. تمام. ايه تاني يا مستر؟ الوجه كله ضايع، يعني حاجه كده متبهدله خالص. طيب تمام. فيقول لك لما تيجي تتكلم عن الطور البيني ده عمليه التليفون، انا اول مره، او تليفون، تليفون. ايه التليفون؟ على طول هنبعت لها مسج ونقول لها الحقي في عريس جاي. فاول ما نقول لها الحقي في عريس جاي، فعلى طول تعمل شويه عمليات ايه، حيويه. او يبقى اول حاجه تقوم الخليه ببعض العمليات الايه، الحيويه. ايه هي العمليات الحيويه دي يا مستر؟ قال لك عمليتين. العمليه الاولى اسمها مضاعفه الماده الوراثيه. يعني ايه مضاعفه الماده الوراثيه؟ مضاعفه الماده الوراثيه يعني هي لو عندها ان كروموسوم تبقى 2 ان كروموسوم، عشان بتتهيأ في الاخر ان هي في الاخر هتعمل ايه؟ تنقسم. طيب تمام.
تاني حاجه احنا قلنا العروسه بتاعتنا عروسه قرعه، فطالما هي قرعه يبقى هنقول له ايه؟ تعمل شبكه كده في شعرها اسمها تكوين الشبكه الكروماتينيه. طيب تمام يا مستر. هل الطول البيني ده فيه مشكله؟ لا. في الميوزي الاول نفس الكلام اللي حصل فوق هيتكرر تاني هو، فمش هنكرر، مش هنقف في اي حاجه. طيب تمام. لكن في الميوزي الثاني يا مستر، في الميوزي الثاني اصلا انا عايز الفت نظرك ان لم يحدث الطول الايه؟ البيني، او بالبلدي كده مفيش هنا اي طول ايه؟ بيني، مفيش هنا اي طول ايه؟ بيني. طيب تمام. بعد كده يا مستر يبقى انا كده فهمت الفرق في الطول ما بين الايه؟ ما بين الثلاثه دول. الطول البيني في الميتوزي هو الميوزي الاول، وفي الميوزي الثاني ما كانش فيه اصلا. طيب تمام. بعد كده الطول التمهيدي، الطول التمهيدي دي مرحله الكوافير. هنروح الكوافير، فركز بقى اسمع مني. الجلابيه المتقطعه اللي هي لابساها اسمها الغشاء النووي، والوجه بتاعها اسمه النويه. فنقول ان في الطول التمهيدي حدث عمليه اختفاء. في حاجات اختفت يا مستر. اختفت ايه؟ اختفى الغشاء النووي، الجلابيه اللي هي لابساها، واختفت الايه؟ النويه. هما الاثنين ايه؟ اختفوا يا مستر. طيب تمام. بعد كده في حاجه برضو ظهرت كده من فوق اسمها ايه؟ قال لك ظهور حاجه اسمها خيوط رفيعه متشابكه تسمى خيوط المغزل. بدأت تظهر بقى شوية خيوط كده يا مستر رفيعة اسمها خيوط الايه؟ المغزل. طيب تمام. لكن عايزك تاخد نظرك في حاجة. في الميوزي الأول نفس الكلام حدث هو، تلاقي ده كده هما الاتنين في بينهم ولاد عم. وفي الميوزي الثاني يا مستر نفس الكلام حدث هو. طيب تمام. لكن في تكاية صغيرة، ايه؟ في الميوزي الأول ظهرت ظاهرة اسمها ظاهرة العبور. يبقى لما أنا أجي أسألك في الامتحان ولا ظاهرة العبور دي حصلت فين؟ تقول لي في الطول التمهيدي في الميوزي الإيه؟ الأول. إيه اللي حدث يا مستر في ظاهرة العبور؟ يقول لك كده، يعني أنا عايز كده نمسك دي كده شوية، أيوه كده، تعالى ناخد موضوع ظاهرة العبور ده على انفراد. إيه يا مستر اللي حدث ده؟ قال لك يا عم الحاج يكون عندك كروموسوم لونه احمر بالمنظر ده، ويكون عندك كروموسوم لونه اسود، بلاش الاسود، لونه ازرق بالازرق ده. طيب تمام. يحدث عمليتين في ظاهره العبور. ايه وايه؟ عمليه اسمها عمليه التفاف، وبعد كده عمليه اسمها عمليه تبادل. عمليه ايه وعمليه ايه يا مستر؟ التفاف وايه؟ وتبادل. فالحته الحمراء تلف على الحته الزرقاء، والحته الزرقاء تلف على الحته الايه؟ الحمراء، فيحدث بينهم هما الاثنين عمليه ايه؟ تبادل. فالجزء اللي بالاحمر هياخد الجزء اللي بالايه؟ اللي بالازرق، والجزء اللي بالازرق هياخد الجزء اللي ايه؟ اللي بالاحمر. طب احنا عملنا ليه الفرح ده؟ ليه بدلناها كده؟ يقول لك بدلناها كده عشان نعمل حاجه اسمها تنوع الصفات الوراثيه. ان انا لازم الصفات الوراثيه اللي موجوده بتاعتي فيها اعمل ما بينها ايه؟ تنوع، عشان الواد ياخد كوكتيل كده من الاب ومن الايه؟ ومن الام. لكن تلفت نظرك لمعلومه برضو مهم عشان برضو الدنيا ما تفكش في بعض. انا هنا في الطول التمهيدي بتكلم على الانقسام الميوزي، مفيش حاجه اسمها ظاهره عبور. هنا العبور مش موجود. طيب تمام. وهنا لما تيجي تتكلم على الميوزي الثاني مفيش حاجه برضو اسمها ظاهره ايه؟ عبور. ده عبور، مفيش عبور هنا اهو. لكن العبور دي ما حدثتش غير فين؟ في الميوزي الاول. يبقى لما اجي اسالك في الامتحان ظاهره العبور حدثت فين؟ في الميوزي الاول. لازمتها ايه؟ تنوع الصفات الوراثيه. ازاي تنوعوا؟ حدث التفاف، بعد كده ايه؟ تبادل. طيب تمام يا مستر. خش على الجزء اللي بعده. تعالى كده نرجع. تعالى يا اخويا، تعالى. الطول الاستوائي. يقول لك سموا الطول الاستوائي ده بالطول الاستوائي انه شبه خط الاستواء. يقول لك الميز بتاعت الدراسات بتاعتنا احنا دي ترسم كده اهو القطب الشمالي والقطب الجنوبي ومدار الجدي ومش عارف ايه، وفي النص كده يكون في خط اسمه خط الايه؟ الاستواء. الشبكه الكروماتينيه دي في مدار الرحله دي كلها بتكون حاجات اسمها الكروموسومات.
الكروموسومات اللي عايمه جوه الخليه بتاعتي تبدا ان هي تترص بالمنظر ده، فاسمي هنا ترتيب الكروموسومات. يبقى ترتيب الكروموسومات حدث في الدور الايه؟ الاستوائي. دي نقطه. تاني نقطه، الكروموسومات دي ما تقدرش تتحط في النص لوحديها، لازم تربطها حاجات من فوق ومن تحت اسمها خيوط الايه؟ المغزل. يبقى الخيوط بتاعت المغزل اللي اتكونت هنا اهو استخدمتها برضو ايه؟ هنا اهو. يبقى ركز، انا استخدمت ده وده عشان اجيب اعمل ده. يبقى في الدور الاستوائي ترتبه، بس ترتبوا مين؟ الكروموسومات. هنا يقول لك انت وشغال يعمل حاجه، انت بتشتغل على حاجه اسمها ازواج. يعني ايه ازواج؟ ازواج يا مستر كرولوس يعني كل 2 كروموسوم مع بعض. فلما تيجي ترتب، انت بترتب هتعمل الخليه بتاعتك وترتب نوعين من الكروموسومات، 2 كبار كده و2 صغيرين بالمنظر ده، ويتربطوا في النص بحاجه اسمها خيوط الايه؟ المغزل. ازواج الايه؟ الكروموسومات. فلما اجي اكتب ده ايه يا مستر؟ اقول له ده ترتيب ازواج الكروموسومات، مش ترتيب الايه؟ الكروموسومات، ترتيب ازواج الايه؟ الكروموسومات. طيب تمام يا مستر. وهنا ده بيكون ترتيب لايه يا مستر؟ ده بيكون ترتيب للكروموسومات برضو، ان انا بفصل بعد كده، بس استنى جاي لك في النقطه دي، سيب دي دلوقتي. الطور الانفصالي، والله الكروموسومات اللي اترتبت في الاستوائي هتنفصل، فلما اجي افصلها فينفصل كل كروموسوم الى ايه والى ايه؟ قال لك الى كروماتيد وكروماتيد. ادي اهو. فاكر يا مستر الكروماتيد؟ فاكر حبيبي والله. لما قلنا ايه؟ لما قلنا ان احنا عندنا كروماتيد، الكروموسوم ده بيكون من كروماتيدات، فهنا ينفصل الايه؟ الكروماتيد. لكن هنا يا مستر ده زوج كروموسوم، فلما ينفصل زوج الكروموسوم، كل كروموسوم لوحده ويعمل حاجه اسمها ايه يا مستر؟ احادي الكروموسوم. وتحت مين بينفصل بقى لما يبقى كروموسوم لوحده؟ مين بينفصل؟ قال لك ينفصل حاجه اسمها السنترومير. هنا يا ولاد دي نفس المرحله، هي اترتبت حاجه اسمها الكروموسومات. طيب تمام. في الطور النهائي يا مستر ايه اللي يحصل بقى؟ في الطور النهائي يا معلم بقى الخليه خلاص هتنقسم. عندك خليه فيها 2 ان تتقسم لايه؟ لخليتين، كل خليه فيهم 2 ان و2 ايه؟ ان. بس ركز، في الطور النهائي الخليه اتقسمت واتقلبت وخلفت عيال كمان. فاللي حدث في الطور التمهيدي لما هي اخفت الايه؟ النوويه، واخفت الغشاء الايه؟ النووي، واظهرت الخيوط الايه؟ الكروماتينيه، هيتلغي بقى هنا ايه بقى؟ ما خلاص هي اتجوزت تمام وخلفت العيال كمان، ترجع بقى الايه؟ تبان على حقيقتها. السوسو دي تقوم باينه على حقيقتها، فتظهر ايه؟ قال لك ظهور، خلاص بقى باينه على حقيقتك بقى. ظهور ايه؟ ظهور النووي والغشاء الايه؟ النووي. يا مستر. واختفاء ايه بقى يا مستر؟ واختفاء حاجه اسمها احنا قلنا ظهور النوويه والغشاء النووي، واختفاء ايه؟ على الخيوط الرفيعه المتشابكه اللي اسمها خيوط الايه؟ المغزل. طيب تمام. بوينت. يعني ايه بوينت؟ الانقسام الميوزي الاول نفس الكلام، بس الفكره ان الاثنين ان تتقسم في الميوزي الاول وتديك ان وان، ونفس الكلام اللي حدث فوق هو يحدث تاني هنا. طيب تمام. في الميوزي الثاني ايه اللي هيحصل؟ الميوزي الثاني انت داخل بخليتين ان وان، فطالما داخل بخليتين ان وان يتقسموا يدوك 4 خليات فيها ان وان وان وان. طيب تمام. والاربع انات دول يا مستر كرولوس مالهم يا مستر؟ كل خليه فيهم تحتوي على نصف الماده الوراثيه، ويحدث نفس الكلام بتاع ظهور واختفاء يحدث تاني ايه؟ هنا. طيب تمام. يبقى انت كده بقى معاك يا معلم اللوحه دي فيها ايه؟ كل حاجه تخص الاطوار انت محتاج تسمعها. السؤال في الامتحان هيجي ازاي؟ السؤال في الامتحان هيقول لك ايه؟ انت الخليه بتقوم بعمليات زي مضاعفه الماده الوراثيه، ده الطور البيني في الانقسام الميتوزي. امتى تنفصل الخليه الى كل سنترومير لوحده في الميوزي الثاني؟ امتى تنفصل الخليه كل كروموسوم لوحده في الميوزي الاول في الطور الانفصالي؟ امتى الخليه تظهر فيها النوويه والغشاء النووي؟ في الطور النهائي. فانت لازم على طول الرسمه دي تبقى قدام. بص يا عم الحاج انا همشي خالص اهو، خدها بقى، خدها سكرين شوت، تصورها، اعمل زي ما انت عايز تعمل، تكتبها عندك في الكشكول تبقى جدع و100 100، وتحطها قدامك انت وبتحل التدريبات بتاعت الايه؟ بتاعت الواجب. طيب تمام. ادي اهو خلصنا الجزء ده.
تعبنا يا مستر. خلاص اخر حاجه هنتكلم عن حاجتين بس صغيرين. مين ومين يا مستر؟ هنتكلم عن حاجه اسمها زراعه الكبد، وبعد كده هكلمك عن حاجه اسمها مرض السرطان اللي عمل له علاج الدكتور مصطفى السيد. يلا يا سيدي، ايه حكايه زراعه الكبد؟ يقول لك الكبد ده مش خلايا جسديه؟ طالما خلايا جسديه يبقى يقدر يعمل انقسام ايه؟ فكرني يا ولد، اتاسس بقى عدد انقسام ميتوزي فيها طيب تمام. انقسام ميتوزي يعني انت لو خدت خليه مش المفروض تكبر وتديك خلايا كتير وتتقسم كده وتكبر؟ فيقول لك لو انا عندي بني ادم مصاب، انا فاشل قوي في قصه الرسم دي، ما بعرفش اشرح غير لما ارسمها. بني ادم مصاب، والبني ادم المصاب ده فيه عضو الكبد، بس عضو الكبد ده يا ولاد عضو مصاب مش شغال، وانا عايز اعمل له عمليه زراعه كبد. فاقول له ايه؟ ناخد الكبد اللي مش شغال ده نرميه، ونقوم جايبين واحد سليم عنده كبدايه ايه؟ سليمه، وناخد من الكبدايه السليمه دي لغايه الثلث التلت، ونقوم زارعينها في الايه؟ في المصاب. ايه اللي يحدث مع الوقت؟ هي خلاص الخليه دي يا مستر، ادي اهو الخليه دي يا مستر، ايه اللي حدث فيها؟ الخليه دي اتقطعت منها حته، والخليه دي يا مستر لسه ايه؟ صغيره. فاللي يحصل ايه؟ الخليه الصغيره بتاعت الكبد اللي انا واخد منها التلت الفص ده يكمل كده ويديك كبد ايه؟ كامل. طيب تمام، هي قلبت على فلفل. طيب تمام، والخليه بتاعت الكبد بتاعت الانسان السليم مالها برضه يا مستر؟ هتكبر. فاللي يخلي دي تكبر واللي يخلي دي تكبر حاجه اسمها الانقسام الايه؟ الميتوزي. ودي الفكره بتاعت عمليه زراعه الكبد. خلصت. مرض السرطان ايه مرض السرطان ده؟ بص يا سيدي، بعد الشر عليكم جميعا كده، ابتلاء من عند ربنا، تيجي تكوين بروتينات حاجه كده مش مظبوطه كده مش علينا، المهم تعمل خليه في جسم الانسان تتسمى الخليه المصابه. الخليه المصابه تعمل انقسامات ميتوزيه. عارف الخليه المصابه دي اوقات مش بيكون ليها ضرر، اوقات تمام، فتعمل شويه انقسام ميتوزي. فلما تعمل الانقسامات الميتوزيه تكبر يا ولاد وتدي مجموعه كبيره من الخلايا الايه؟ المصابه. والخلايا المصابه الكبيره دي على بعض، بعد الشر عليكم يا ولاد الف مره، تمام، الخلايا دي اسمها ايه؟ قال لك الخلايا دي بنسميها الورم السرطاني. يا مستر، يبقى دي الفكره بتاعت الورم السرطاني، حاجه كده مش طبيعيه تحدث في جسم الانسان، ابتلاء كده من عند ربنا، تكون حاجه مش طبيعيه ويقوم فجاه يا عم الحاج خليه مصابه، الخليه المصابه تعمل انقسامات تكبر وتعمل حاجه اسمها ورم ايه؟ سرطاني. طيب انا عايز احل حاجه زي كده، تتحل ازاي يا مستر؟ اقول لك انا تتحل ازاي. الراجل ده جاب لها الحل، دكتور مصطفى مين؟ السيد. قال لك ايه؟ قال لك احنا يا مستر كرولوس نعمل حاجه اسمها حقنه مصنوعه جوه من جزيئات الذهب. يا مستر، واجيب الكائن المريض بتاعي ده ماله يا مستر؟ هحقنه بالحقنه اللي فيها جزيئات الايه؟ الذهب. فلما احقنه انا بالحقنه اللي فيها جزيئات الذهب، يقول لك جزيئات الذهب تفضل تلف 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 في الجسم كله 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 لغايه ما تلاقي يا مستر كرولوس الحته او البقعه اللي فيها ورم ايه؟ سرطاني. اول ما تلاقي الحته اللي فيها ورم سرطاني جزيئات الذهب تلزق فيها. حلو يا مستر، وبعد ما تلزق فيها يجي الدكتور مصوب ناحيتها اشعه اسمها اشعه الايه؟ الليزر. بالبلدي كده هتكوي الخليه بتاعت الورم السرطاني الايه؟ المصابه. طيب تمام، دي نقطه. تاني ده كان نوع من العلاج. في نوع تاني من العلاج، النوع ده اكتشفه الدكتور مصطفى السيد. السؤال ده هتسال فيه مهم جدا في الامتحان عشان احنا بنعتز بالعلماء بتوعنا. طيب تمام، في نقطه علاج تاني، نوع تاني من العلاج، يعني هتسامحوني في اللي انا هرسمه ده بس هتتخيل معايا. انا ما بعرفش ارسم فار وعمري ما جربت في حياتي ارسم فار. لا مش حلو. ايوه ده ديله، والفار ليه 4 رجلين، ادي رجل وادي التانية وادي التالتة وادي الرابعة. انا فاشل في الرسم سامحني. ايه ده؟ بأمانة صدقوني هاخد كورس رسم. ادي رجل ادي التانية ادي التالتة ادي الرابعة.
وادي عينين الفار. خليها في سرك. المهم وادي رجل الثانيه الثالثه الرابعه اللي موجوده، وادي دي ظل الفار، وادي ده فار تاني. ده باعتقادهم ان ده فار يعني، فده الفار الاولاني وده الفار الايه؟ الثاني. قال لك هنكتشف نوع جديد من العلاج، حاجه اسمها ايه؟ قال لك حاجه اسمها القنابل المجهريه يا مستر. ايه بقى القنابل المجهريه دي؟ قال لك القنابل المجهريه دي عباره عن قنبله بتتحط اول ما تشوف الورم السرطاني موجود من جوه تموت الورم السرطاني. فجبت فارين، الفار الاولاني قمت مديله القنابل الايه؟ المجهريه، والفار الثاني ما اديتهوش حاجه. فلقيت ايه؟ لقيت ان الفار اللي تلقى العلاج عاش لغايه 300 يوم، ان هو تلقى الايه؟ العلاج. لكن الفار المصاب عايش لغايه 43 يوم وبعد كده مات. يبقى دول نوعين من الايه؟ من العلاج. كده انا ختمت درس النهارده. خلينا كده نبدا نراجع كده من الاول خالص يا سيدي. ادي اهو، ادي اهو يا مستر، يا مستر، يا مستر. بص يا سيدي، احنا وقفنا هنا. تعالى تعالى، انا عايز اراجع معاك كل حاجه انا قلتها النهارده. يلا لو سمحت. احنا اول حاجه بدانا الدرس وقلنا الدرس بتاعي بيتكلم عن اجهزه، والاجهزه فيها اعضاء. بعد كده اتكلمنا عن الخلايا بتاعت البكتيريا والخلايا الحيوانيه والخلايا النباتيه. بعد كده يا مستر عملت ايه؟ كلمتك عن الكروموسومات والتركيب العام والتركيب الكيميائي، وكلمتك عن انواع الخلايا الجسديه والتناسليه والجنسيه، وجميع الخلايا النوع متشابه في الكروموسومات لكن تختلف من كائن الى ايه؟ الى اخر. بعد كده كلمتك عن المقارنه اللي بتقارن ما بين الانقسام الميتوزي والانقسام الميوسي. بعد كده عملت ايه تاني يا مستر؟ تعالى. بعد كده دخلنا على سؤال مهم جاي لنا في الامتحان، وبعد كده شرحنا الفرق ما بين الخمس اطوال والطول البيني، ان الطول البيني ما بيحدثش هنا. بعد كده اتكلمنا عن ايه؟ عن زراعه الكبد، وبعد كده اتكلمنا عن الايه؟ ورم الكانسر. كده انا خلصت درس النهارده. درس النهارده ده جميل والدرس سهل ما فيهوش حاجه صعبه، بس ما تزعلش مني لو انت ما حلتش على الدرس اكنك ما استفدتش حاجه خالص. ليه؟ احنا الحل بتاعنا بيبقى حوالي 50% من الشرح. انت شرحت حلو، ايه الافكار بتاعت الاسئله؟ السؤال هيتسال ازاي؟ بامانه احنا ما عندناش اعتراض، افتح الكتاب وابدا حل ودور على المعلومه فين وحلها. تمام، ما عندناش مشكله. وعلى فكره هما بيحطوا لك الاجابات في ظهر الكتاب مش عشان تغشها، لا، عشان لما السؤال يقف قدامك تبقى انت راجع عارف اجابته ايه وتعرف الصح بتاعه ايه. وتبقى عرفت تستفيد منه مش يضرك. فانت سمعت الدرس اهو، ما يعديش عليك يوم ولا التاني وقوم على طول ايه؟ ارزعني كده بايه؟ بكم تدريبات حلو وحل كده على الدرس بتاعك ايه؟ كله. وكده جود باي، خلصنا.